آي أو. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الرابع: الحروف المتحركة. الحركات: فتحة، كسرة، ضمة. همزة فتحاء، همزة كسراء آئي، همزة ضماء آئي أو، آئي أو، آئي أو. ها فتحاها، ها كسراه هاهي، ها ضماه هاهيه، هاهيه، هاهيه. عين فتحاء، عين كسراعي عاعي، عين ضماع عاعيع، عاعيع، عاعيع. حا فتحاحة، حا كسراحي حاحي، حا ضماح حاحيح، حاحيح، حاحيح. غين فتحاغ، غين كسراغي غاغي، غين ضماغ غاغيغ، غاغيغ، غاغيغ. خا فتحاخ، خا كسراخي خاخي، خا ضماخ خاخيخ، خاخيخ، خاخيخ. قاف فتحاق، قاف كسراقي قاقي، قاف ضماق قاقيق، قاقيق، قاقيق. كاف فتحاك، كاف كسراكي كاكي، كاف ضماكو كاكيكو، كاكيكو، كاكيكو. جاجيجو، جاجيجو، جاجيجو. شاشيشو، شاشيشو، شاشيشو. ياييو، ياييو، ياييو. ضاضيضو، ضاضيضو، ضاضيضو. لاليلو، لاليلو، لاليلو. نانينو، نانينو، نانينو. راريرو، راريرو، راريرو. طاطيطو، طاطيطو، طاطيطو. داديدو، داديدو، داديدو.
تاتيت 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 صاصيص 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 ساسيس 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 زازيز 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 ضاضيض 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 ذاذيذ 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 ثاثيث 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 فافيف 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 واذيب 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 بابيب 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 ماميم ماميم ماميم